السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ملكة المكنسية. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الوصفة اللي فعالة ومجربة 100% لمحاربة الكحة ونزلة البرد بصفة عامة. وصفة آمنة لجميع أفراد العائلة، منها الحوامل، الأطفال الصغار، يعني العائلة كلها ممكن تاخذ هذه الوصفة إلى تصابت الكحة راكم عارفين قوية، اللي يعني ممكن كتخنق الواحد. أما النتائج ديالها فهي مضمونة بإذن الله طبعا. فغندوزو لمكونات هذه الوصفة كما قلت لكم، اللي كتقضي على نزلات البرد الكحبه، يعني خصوصا اننا في فصل يعني اللي هو بارد بزاف، راه دغيا يعني كيتصاب الواحد بهاد نزلات البرد. كما كتشوفوا امامكم المكونات فهم ما كاينش بزاف، كاين تقريبا جوج. اللفت البنات راه صحي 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 بزاف، نظرا يعني المكونات اللي كيحتوي عليها. يعني خصنا ندخلو حتى في التغذيه ديالنا، يعني في الطواجن اللي كناخذوا اليوميا. المهم التغذيه اليوميه ديالنا خص يدخل لها اللفت، لانه صحي البنات بزاف بزاف بزاف. فوائد نتاع اللفت كثيره ومتنوعه، من الاهم ديالها انه كيقينا الرئتين ديالنا من الامراض، وكيعزز الصحه وسلامه الجسم ديالنا. ايضا كيخفض ضغط الدم، وكيحمي الجهاز الهضمي والجهاز العصبي، ايضا كيقويه، بالاضافه الى انه كيبعد علينا خطر السرطان، وكيخلص الجسم ديالنا من بزاف ديال السموم. واللفت غني بزاف بفيتامين سي، الشيء اللي كيبعد علينا الاصابه بالزكام، ويقي ايضا من امراض البرد والشتاء. كما ان اللفت كيحتوي على نسب عاليه وجيده من الكالسيوم، النحاس، الحديد، المنغنيز والمنغنيزيوم والزنك ايضا. وعندي هنا عسل النحل هذا. العسل البنات الا لقيتو يعني تخدموه في هذه الوصفه فيكون احسن. ما توفرش عندكم في البيت فماشي مشكل، ممكن تستبدلوه عفوا يعني بالسكر العادي. المهم ديروها البنات هذه الوصفه، غتخلصوا من نزله البرد وديك الكحبه اللي يعني صعيبه، راه يعني غتخلصوا منها في 3 ايام. في 3 ايام. اول حاجه اللي تحضير هذه الوصفه، غادي نغسل مزيان هاد اللفته البنات. واللفت راه اشكال وانواع البنات، كاين البلدي، كاين المحفر، كاين هاد الصفر هذا حتى هو اللي هو زوين حتى الطيبه ديالو والمذاق، وكاين ايضا العادي. المهم اي لفت توفر عندكم فهو تحضروا به الوصفه، ما كاين حتى مشكل. اول حاجه كما قلت لكم، غادي نغسل انا مزيان هاد اللفته ونقيها، ثم نحكها باش عاد نستمر في تحضير الوصفه على بركه الله. ومن بعد ما حكيت اللفت البنات كما كتشوفوا صافي، دابا غادي نضيف عليه العسل اللي قلت لكم. يعني راه ممكن تستخدموا حتى السكر الا ما موجودش او ما متوفرش في البيت، يعني العسل ماشي ضروري 100%، حتى السكر راه غادي يجيب نتيجه. غندير واحد 2 ملاعق ديال العسل بهذه الطريقه هكذا، غادي نخويهم فوق هذا اللفت. الملعقه الثانيه، وغادي نخليها يعني على الاقل الا ما عنديش الوقت بزاف غنخليها واحد 2 ساعتين. كان عندي الوقت راه غنخليها ليله كامله هاد العسل او السكر اللي غادي تستعملوا مع هاد اللفت، حتى غادي نحصل على واحد يعني غيتفرز من هاد الخلطه او من هاد الوصفه واحد الماء على شكل هذاك هو السيرو. هذاك هو اللي كنعيط له انا السيرو، اللي غادي نبقاو ناخذوه مور الاكل. وفعال البنات بزاف وصحي، وغيهنيكم من الكحبه ويعني النزله اللي كتكون صعيبه. صافي غندير لنا هكذا عفوا، وغادي نغطيه ونخليه كما قلت لكم ليله كامله. حتى نغطيه ونحتفظ به في الثلاجه. ما عندكمش الوقت راه غير 2 ساعتين كافي. مور ما تحضروا هذه الوصفه تخليوه 2 ساعتين وتبقاو يعني تستعملوه على شكل سيرو. يعني ديما مور الاكل تاخذوا معلقه كبيره مور الفطور، معلقه
كبيره مور الغداء ومعلقه كبيره مور العشاء ايضا. صافي وغتشوفوا البنات واحد التحسن، ما تبقى لا كحبه لا والو، وغتخلصوا يعني من الكحبه نهائيا. صافي هادشي البنات غنغطيها دابا ونحتفظ بها في الثلاجه حتى يعني تطلق لي الوصفه مزيان باش عاد نلتقي ونوريكم يعني الطريقه ديال استعمال هذا اللفت. صافي البنات من بعد ما مر يعني واحد الوقيته تقريبا، انا راه خليته هنا اكثر من 3 سوايع، راه قلت لكم الا كنتم مزروبين غير ساعتين فقط. اما الا كان عندكم الوقت فممكن تبات هذه الوصفه ليله كامله عاد باش تكون جاهزه للاستعمال. كما غتشوفوا البنات، شوفوا راه كيطلق واحد السيرو، شوفوا سيرو غزال البنات، غزال وصحي، والاكثر من هذا صحي. راني هضرت لكم على المنافع اصلا اللي كاينه في هذا اللفت، يعني منافع عظيمه بزاف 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 البنات، وخصوصا كتقضي على الكحبه، على نزلات البرد، نظرا للفيتامينات الموجوده والمعادن الموجوده في هذا اللفت. صافي هذه هي الوصفه، يعني غتبقاو مور الفطور تاخذوا معلقه، مور الغداء عاوتاني ملعقه، ومور العشاء ملعقه د هاد السيرو. كاينين الناس اللي كيقول لكم هذا شنو غنديروا بهذا اللفت، هذا راه صحي البنات، الا لقيتو تاخذوه حتى هو راه يكون احسن واحسن. انا شخصيا راه كنتناولها هكذا، كنهز ملعقه بحال دابا مور الفطور، كناخذ معلقه هكذا كنعمرها، كناخذ معلقه هكذايا مور الفطور. هادشي نهار فاش كنتصاب يعني بنزله برد وبالكحبه وكنتخنق، يعني ما كيقدرش الواحد حتى يتنفس مزيان. فهاد الوصفه راها زوينه وفعاله ومجربه 100% البنات، جربوها وراه غادي يعني حتى نتوما غادي تعرفوا بان هاد الوصفه راه صحيه 100%. مور الغداء كذلك عاوتاني حتى تاكلوا وتساليو وتكونوا شاربين الماء ناضي، ما غتشربوا موراه لا ما لا والو، عاوتاني تاخذوا ملعقه هكذايا. انا راه قلت لكم كنستهلكها هكذايا بهذا اللب ديال اللفت، كناخذوها هكذا. اما الناس اللي ما قدوش عليه او ما عندهمش معاه او ما بغاوش، فممكن تصفيو وغتاخذوا كما قلت لكم غير داك السيرو بحال هكذايا، غير داك الماء اللي كيطلقوه هذا اللفت مع العسل او مع السكر على حسب شنو استخدمتو نتوما. صافي كما قلت لكم 3 المعالق في النهار لكل واحد في يعني موجود في الدار، مور الفطور مور الغداء مور العشاء. وراه ان شاء الله غادي تودعوا يعني من خلال غير اليومين الاولى اللي غتبداو تستعملوا هذه الوصفه، غادي تحسوا بتحسن في الصوت ديالكم، الكحبه ما بقاتش بزاف، وغادي يعني تحسنوا 100%. جربوا الوصفه وما غتندموش عليها، وبالصحه والراحه مسبقا، والله يشافي الجميع. ونتمنى البنات تبارطاجيو الوصفه مع الاهل الاصدقاء والاحباب، كاع الناس اللي كيهمكم الامر ديالهم وما تبغيوهمش يطيحوا مرضين بالزكام والكحبه ويعني مرض ديال الشتاء كما كنقولوا. هادشي اللي كاين البنات، غادي نودعكم على امل اللقاء بكم في وصفه يعني جديده ان شاء الله. والى ذلكم الحين دمتم في رعايه الله. السلام عليكم، في امان الله.